تاعك ناجحة الحمد لله، فاتت بخير. كانت معقدة شوية mais الحمد لله فاتت بخير. وكان عندك كسر في العمود الفقري، la jonction من الصدر مع الظهر، وين la jonction واعرة شوية. donc ثبتنا هذاك مليح avec des vis, matériel CCD، والحمد لله دوكا تقدري تمشاي، دوري على جنبك، دوري على تقعدي تاكلي قاعده، تقدري تمشاي في الدار. نمشي. تمشاي، تمشاي، ما كان حتى خوف ان شاء الله. ورانا نتبعوك، عندك les rendez-vous de consultation تاعك، وعندك الكسر هذا يقعد حتى 3 شهور باش يجبر. donc عندك نصائح لازم تتبعيهم، راكي في متابعه معنا وكلش، والحمد لله تولي حياتك طبيعيه. وفي المستقبل ان شاء الله العظم تاعك ما يصرالوش تعقيدات. على هذيك كان العملية لازم نديروها اليوم باش.